دخلت كنت كندير la marche. ملي قلت لكم راه غندي نزار للطبيب، ما عاودت بنت لكم. نهضر لكم على داك ال sujet من بعد باش نعطيكم des conseils اللي غادي ينفعوكم. ايوا يا سيدي، خليت البنيته في الدار، عمرات lave-vaisselle. يلا، شكون عمر lave-vaisselle؟ انا. المهم هي كتعمر lave-vaisselle، انا شوف كي دارت ليها. المهم غن partager ه معاكم بالنسبة للناس اللي كيبغيو ياخذوا هكا شي حاجة rapport qualité prix، كتكون في الثمن ديالها مزيانه وفي الفعالية زوينه. ها نتوما، هذا راه كيف ما قلت لكم la marque سميتها لوجيكس وراه هي مغربية 100%. المهم انا غندير الطابليطه ديالي في بلاصتها باش نغسل المواعن. شوفوا، واحد الحاجة اللي غادي ننصحكم بها بعدا دابا قبل ما ننسى: علموا بناتكم يعاونوكم، علموا بناتكم يعاونوكم، علموا بناتكم يعاونوكم باقل حاجه. عييتي، مرضتي، ما كتعرفيش الوقت شنو كتجيب، ما عندكش الكانه، كتعرف بعدا dépanner راسها، تعرف دير la vaisselle، تعرف تمسح البوطه.